صرت متأكدة إنه فارس مخطوف. الحقيقة بدي خبرك خبرية، بس ما بظن إنها تسري. هي هي هي، لوين رايحين؟ الست ياسمة ممنوع تعرف إنك كنت مخطوف، بدك تكرهها فيك وتبعدها عنك. أنا رح حاربه، رح أوقف بوجهه. صباح الخير يا أوادم. أنت بتعرف منيح ليش أنا هون وشو جاي أقول لك. هلا فهمت شو يعني لما يقولوا التاريخ بعيد نفسه. ما في الكلب عمل عملته لينتقم منه. من الاثنين للجمعة 8:45 المساء على ال MTV.